لو سمحت، شفت لنا كاجري؟ لا ما شفتها. تفضلي. عذاك اليوم كان. إذا بتريدي وين فينا نلاقي كاجري؟ وأنا شو بيعرفني؟ امشي. لو سمحتي وين فينا نلاقي كاجري؟ أنا ما بعرف وين، فوتي دوري جوا. إذا بتريدي بالله وين فيني لاقي كاجري؟ هي بتكون موجودة هلأ؟ وأنا كمان سمعت حكي كتير عنها، فبقى إذا معك صورة كمان تورجينا إياها. مين هدول الناس الغرب اللي عم يسألوا عن كاجري يا ترى؟ اف، شو القصة؟ لك هدول ما تركوا حدا من الناس اللي هون إلا وسألوه عنا. لا أكيد الموضوع فيه إلنا. اسمعوا، بدي تحاولوا تعرفوا لي هدول الغربة مين، لأنهم إلهم ساعة عنا هون وعم يسألوا الكل عن كاجري. يلا تحركوا. انت ليش جبتنا لهون؟ شو بدك مننا؟ لك احكي شو في؟ انضب. قل لي مين انتو؟ وقولوا لي ليش كنتوا عم تسألوا على كاجري؟ قولوا لي لشوف. ليش انت شو بيهمك اذا سألنا عن كاجري؟ وليش عم تخفوا هاي البنت عن العالم؟ بدي هلا تخبروني بسرعة وين ما كان كاجري. طلعي فيه، انتوا ما بتسألوا هون، انتوا بس بتجاوبوا على اسئلتنا، فهمتي؟ العمى، اجت الشرطة، خلينا نهرب. يلا يلا. لحظة لحظة سيدي، على مهلك. لحظة سيدي. شو جاي تهرب؟ طول بالك سيدي. ولك اتركنا نروح سيدي. ماشي ماشي، خذ هدول. تفضل تفضل، خلينا نروح. هدول كل شي معي. تفضل خذ هدول واتركنا. ايه ماشي. فينا نهرب؟ روح، يلا روحوا من هون، يلا.